يا أيها الملك الحسن، كان ذراعاك بحرين، وكنت للمغرب روحا وجسد، وكنت لشعبك أبا، وكنت للعروبة حكما وسند، وكنت مهابا بكل مكان، كأنك جيش كثير العدد، وكنت لصحرائك ظلا وماء ومسيرة خضراء، وكنت المدد. كان خطابك نصف الجيش يزلزل قلب العدو الألد. هادئ أنت، هادئ كسفينة لا ترسو بين جزر ومد، حكيم كلقمان، مستبصر كالهدهد، أنيق كطاووس يغتال بين العسجد واللازورد، فارس فارس من زمان الأساطير، ملهم من الفرد الصمد، شمس المغارب أنت، ومثلك المغارب لن تلد. بكتك الرجال، بكتك الرجال وكل النساء، بكتك البلاد بلدا بلد. بكتك الرجال وكل النساء، بكتك البلاد بلدا بلد. السدود التي شيدتها امتلأت بدموعنا، بكيناك كما لم نبكي أحد. عزاءنا فيك أنك لم تمت، وأنك في قلوبنا حي للأبد. فنم هنيئا أيها البطل، عليك السلام من الواحد الأحد. نوجه رسالة إلى جلالة الملك محمد السادس. يا ابن عم المصطفى، يا ابن عم المصطفى، يا شجرة طهرة وطيبة، يا سلالة النفس الزكية، منها الإله منها اصطفى، شمس الدولة العلوية، ملك أمين يشبه جدود الصالحين، شال الأمانة من سنين، كلامي على ملك زين. محمد بن الحسن بن محمد بن يوسف بن الحسن بن محمد بن عبد الرحمن بن هشام بن محمد بن عبد الله الخطيب بن إسماعيل بن الشريف بن علي بن محمد بن علي بن يوسف بن علي بن الحسن بن محمد بن الحسن الداخل بن قاسم بن محمد بن أبي القاسم بن محمد بن الحسن بن عبد الله بن محمد بن عرفة بن الحسن بن أبي بكر بن علي بن الحسن بن أحمد بن إسماعيل بن القاسم ابن محمد النفس الزكية بن عبد الله الكامل بن الحسن المسنى بن الحسن بن علي بن أبي طالب. الملك مش بالمال. الملك مش بالمال، الملك بالمحبة. وإحنا ملكنا هلال مزين الجبة، وهو ده السلسال والشجرة بالحبة. كل المغاربة تحبه، الصغيرة غير الكبيرة، كل المدن بتبايعه، من طنجة للجويرة. هو عز المغاربة وفخر كل العرب، وما تسألنيش لماذا، ما هو واضح السبب. ده هي في السياسة وبيعمل العجب، الأمن والأمان عمران في كل مكان. هو الملك البراق بيسابق الزمان، المينا في طنجة الحبيبة، ونور في ورزازات، والمسودة الجديدة للأسرة والبنات، ودستور الربيع وحرية البلاد، وترميم المدارس في فاس التاريخية، وتنمية العيون للأجيال اللي جاية. وتعالوا يلا تعالوا لماما أفريكانو، رجع الأسد من تاني لأصحابه وجيرانه. الصحراء مغربية، هي هي القضية، مهما طال الزمان الصحراء مغربية. هذه رسالة إلى الشعب المغربي العظيم الذي شارك في كل الحروب بداية من الزلاقة حتى حرب أكتوبر المجيدة. ونقول للشعب المغربي إحنا المغاربة أسود، إحنا المغاربة أسود، أهل الكرم والجود والنخوة والمعقول، من جد الجدود. لما المغرب ينادي ما نخافش من الأعادي، نكسر الجبال من أجلك يا بلادي. يا مغربنا العظيم، يا جنة النعيم، يا أرض السلام وعلى الباغي جحيم. يا مغرب الأحرار
والعز والانتصار. احنا جنودك يا مغرب حتى في وسط النار. صوت المغرب ده صوتي، حب وفرض وصلاة. كان موت عليك يا بلادي يا أغلى من الحياة. أنا ابن النيل يا مغرب ومصر مسقط رأسي. أبدا فلا تستغرب فأنت مسقط قلبي. الصحراء شحالكم؟ شحالكم يا أهل الصحراء يا أهل؟ شحالكم؟ أنا توحشتكم، أنا جيتكم، أنا منكم. شحالكم؟ اتوحشت العسل الصحراوي وسمار الخيل الرباني وأتاي على المجمار الفاخر ونكش الحنة الحساني بالملحفة ملفوفة الطفلة الزينة المشعورة العجباني وكسحابة بتتمشى الناجة. الله على دلع الإذلالي. وصحرائي صحرائي أفديها بدمائي، أرض وأرض جدادي، حق وحق ولادي. هي الشريان النابض، هي أرضي وسمائي، صحرائي صحرائي. رسالة ما قبل الأخيرة في 10 ثواني إلى المرأة المغربية. المغربية، المغربية يسلم على زينها اليهودي والكافر من جمال هايته. المغربية يسلم على زينها اليهودي والكافر من جمال هايتوب وسعداته اللي تبغيه مغربية من دعاء الوالدين والسعد والمكتوب تخليه بين الرجال ملك ولا عمره يبات مغلوب. المغربية تخليه بين الرجال ملك ولا عمره يبات مغلوب. المغربية المغربية زين وحدادة وشخصية. المغربية المغربية بوم قنبلة ذرية. أنا لما أبحث في التاريخ ألاقي إن الصحراء مغربية، الجغرافيا بتقول كده، التاريخ بيقول كده، فبالتالي إحنا بنحاول نوصل للناس اللي إحنا قريناه، يعني نوصل لهم الحقائق. يعني ده موجود، يعني البايعة بتاعت الصحراويين للملوك العلويين موجودة. الملك الحسن الثاني بيقول لك أنا 3 من جدودي صحراوة. دولة المرابطين صحراوية. يعني التاريخ بيقول إن الصحراء مغربية، الجغرافيا بتقول إن الصحراء مغربية. المعارك اللي خاضها المغرب عشان الصحراء، معركة أمغالا، معركة طنطن، معركة بئر أنزران. شوف من إمتى والمغرب، يعني مش الصحراء دي جت كده فجأة كده بقت مغربية وحصل عليها المغرب، يعني دفع ثمنها دم من دم الشهداء المغاربة ومن أولاده ومن الناس الرائعين اللي بيحبوا بلادهم. فالصحراء يعني ما أعتقدش صدقا فكرة كلمة إن الصحراء مغربية أو مش، ده سؤال لا، يعني يجب أن نتوقف عن هذا السؤال. زي ما قال الملك محمد السادس، يعني الصحراء المغربية لا جدال في هذا الأمر، يعني المفروض ما نناقشوش. حفظك الله يا سيدي. تابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي ليصلكم كل جديد.